Top. المهم الجزائريين والجزائريات جوزوا وتفضلوا تربحوا معنا دراهم كبار مع منشط صغير مهدي. عشيتكم مبروكة، مرحبا بكم، مرحبا بالعائلات اللي قصدونا ويجونا من كل مكان. تقدروا تسجلوا على هذيك القسيمة اللي موجودة في الفيسبوك وتلحقوا لنا باش تربحوا القفة اللي فيها 100 المليون. السباحة الحرة. الحرة، السباحة الحرة. عوام سي أحمد؟ والو. والو كيفاش؟ شوية ندخل. تغطس. شو هو الحوت اللي تحب تاكله؟ سردين. مرة. ما كيش تخدمي بصح مازال؟ لا لا. هاكي تبحثي على عمل؟ ان شاء الله. مازال؟ ان شاء الله. هاكي قاعدة كي مليحة هكذا. قشور البنان. قشور البنان. كاينة كاينة. كيف. لازم لكم ال sérum en urgence. فاميلتنا مع مهدي نهار الجمعة 6:04 العشية على شروق تيفي.